Coucou coucou، عسلامة ومرحبا بكم. رجعت لكم في كوجينة الشيف نبيلة، فيديو جديد. اليوم يا سيدك بن سيدك، vu que الدنيا بدات تبرد، بنياتي شاهيين كسكسي، قلت علاش لا ما نعملهمش كسكسي. هيا يا سيدك، هذا الكسكسي متاعي، حطيت فيه شوية زيت زيتونة، القرفة وعواد القرنفل، نخليه شوي في الماء ومن بعد نحاولوا نحلوه كيما نشوفوا هوني، كل كعبة وحدها. قرينات الفلفل قليناهم، وهوني الدجاج متاعي نظفته بالباهي، نحيت له الجلدة متاعو، غسلته بالقارص وحطيت فيه راس الثوم، les épices، تابل وكروية، فلفل اكحل، ملح. وهوني الخضرة متاعنا قصيتها، عندي سفناريا حطيت فيه كرنب، حطيت البطاطا وعملت فيه شوية شبت، وهوني tranche متاع قرع اخضر. هوني حضرت لكم كعيبات عظم باش نزينو بيهم، وهوني عندنا شوية زيت زيتونه والبصل. سهلة الطريقة على الاخر، كنت وريت لكم برشا مرات في les vidéos نتاعي. حاسيلو، اول حاجة قلت لكم انا بالنسبة لي انا الطريقة نتاعي اللي نطيب بها الكسكسي، نحط شوية زيت زيتونه، نقلي فيه الفلفل كيما ريتوه هونيا، من بعد نحي الفلفل، نحط البصل يتقلى. بعد ما نحط البصل يتقلى، تنجموا تحطوا الدجاج يتقلى مع البصل باش يشيب اكل البنه نتاعو، ولا تحب تخلي الطماطم حتى لين تنحي القروصيه نتاعها، و bien sûr تزيدها شوية سكر. Donc انا هوني باش نستنى في الطماطم خاطر ما عنديش طماطم، بعثت راجلي باش يقضي لي حكة طماطم. Donc نستنى في الطماطم باش نقلي البصل، نحط معها الطماطم ونزيدش الماء بشوية بشويه، وكل ما تبدا الطماطم تتلم نقعد نزيد شوية الماء ونقعد نحرك نحرك. اللي عنده ورقات رند تنجم تزيدهم، ما عندكش ورقات رند ماهيش بالضرورة في الكسكسي نتاعنا. Donc من بعد نحطوا les épices نتاعنا، نحطوا التابل والكرويه، نعرفوا الدجاج يحب التابل والكرويه، نحطوا الفلفل الزينه، الفلفل الاكحل والملح bien sûr حاشاكم. Donc نحركوهم الكل ونزيدو الملح، نزيدو شوية ماء باش ما نحرقوش اللفاح نتاعنا. نحطوا الدجاج باش يسيب اللفاح نتاعو، نخليهم يتقلاو شوية كهو مع بعضهم، معهم الماء بالطبيعه. بعد نحطوا الخضرة نتاعنا ونمرقو، نغطيوه ونخليوه هذا الكسكاس يفور. تنوريكم بشوية بشويه، ونحط من بعد الكسكسي نتاعنا يفور، ونقعدو de temps en temps نزيدوه شويه، نبثبثو عليه شوية ماء شويه، نخليوه. تو نوريكم بشوية بشويه. Coucou حبيبتي، et voilà voilà، كسكسينا يعمل 66 كيف احضر، طريقة سهلة. بعد نبدو نخلطو بشوية بشوية ونشوفو كالزين وكالعين، vraiment كسكسي 100% تونسي.